السلام عليكم l'équipe، مرحبا بكم معنا في حلقة جديده. كان واحد التوضيح اني حاب نوضحه لكم في هذا la vidéo. ما راكش حاب تتفرجني zapper، normal، parce que على بالي انت عجبك العنوان، راك داخل تتفرج ومن بعد ت commenter لي تقول لي وعلاش راك تهضر على هادو. هذا هو واش راهو يدور في البلاد، في الجزائر العالم الثالث. هذا واش راهو يدور، راه هذا هو اللي يطلعوا الترند، غير les vidéos تاع التفاهة اللي يطلعوا trend. و la preuve راكم تشوفوا وحدكم في الفيسبوك، في التيك توك، في انستغرام، كيما الفيديو هذه تاع التحرش تاع منال بالقاضي، كاع l'Algérie سمعت به، داير 10 ملايين vues مشاهده. ça veut dire راه ولا ترند، ولا قضية راي عام. ça veut dire من حقنا نهضروا ونحلوا القضية اللي راهي تدور في الجزائر. كاين بزاف ناس ما يعرفوش واش معناتها التحرش، كاين ناس تمادات في التحرش بزاف. انت نسقسيك question، est-ce que ترضاه لاختك ولا لامك؟ ما ترضاهش، راك فاهمني؟ تروح امك عندها سبيطار، تروح للطبيب، تروح تقضي، تروح je sais pas لخالتك، تروح لازم تكون à l'aise. بصح باش يجي انسان مكبوت، ما نقدرش نهضروا هذه الكلمه، l'essentiel نقدر نسميها هاد la façon parler، parce que des fois ما عندهمش عقل. انسان يتمادى في هاد الحاجه، ما عندكش عقل اخي. انسانه كي ترفضك تقول لك لا، par exemple تقول لها اعطيني ال numéro، تقول لك لا، c'est bon روح. لازم يكون عندك كرامه، عجباتك روح خطبها. هذا هو الدين الاسلام تاعنا، نمشيو على الدين، نمشيو على الدين. pourtant على بالي ما كاش اللي يطبق هذه الحاجه، ورانا نشوفوا فيها في الجامعات، ورانا نشوف فيها un peu partout برا. تهدر ولا تقعد، ما واحد ما راهو سامع بيك. صحاب ال matériel، ماشي صحاب ال matériel، الناس هذه l'occasion تاعهم، عنده طوموبيل فارغ شغل، يروح يقابر وحده، زوج، ثلاثة، 10، من 10 يقبلوا به تسعة، وحدة ما تقبلش. راك فاهمني؟ هنا تفهم لو كان جاو كاع النساء يرفضوا برا ويقولوا لا، ما كانش اللي يتحرش بهم. problème بزاف نساء راهم ي accepter و هاد الحاجة وي accepter و بلوشوه. انتي حسيتي باللي انسان هضر معاك، روحي éviter، ما تهضريش معاه. دوك كي ما تقيموهمش ما يهضروش معاكم برا اصلا، parce que هما ما عندهمش عقل، هما راهم جايين اغبياء في عقولهم. سمحونا على هاد الالفاظ، بصح لازم نهضروا بهاد الهضرة parce que تماداو بزاف. انا واحد من الناس ما نرضاهاش على ما انسانه كبيرة تمشي برا ويجي واحد يهضر معاها، انسان ما نقدرش نسميه واحد الاسم، ما نقدرش، parce que لو كان انا في هذيك اللحظة نكملها معاه كبيره. كيما انت تاني ما رضاهاش لاختك لامك، il faut pas تقعد تهضر مع نساء برا. انسانه قالت لك لا لا. الغلطة تاع منال هذه بالقاضي اللي هي دارتها، اسمعوا من بعد نحلوا la vidéo. c'est bon كرهت نهدر، خلاص نهدر. عبالكم ما فهمتش، نمشيو مسلكنا، نسوقوا مسلكنا، نطيروا واقع. عبالكم انا خلاص حبسوا لي مخي هاد العباد اللي ما ديري حجاب، ما ديريش، ديري واش حبيتي، لبسي جلباب، نقاب، تغطاي، الفايح فايح، الخامج خامج، اللي ماشي مربي ماشي مربي. هي carré هي ça se fait pas تهضري بهاد les mots vulgaires. احترمي غير الحجاب وما تتقلقيش، parce que ماشي la fin du monde. هي حاجة c'est grave بزاف وراني حاس بيك، وحاجه انا ما نرضاهاش لاي انسان، parce que تماداو بزاف. تلبس جلباب كيما قالتها، تلبس جلباب نقاب، والله ما جات في اللبسه، قسما بالله ما جات في اللبسه. لا يهضروا معاك، يهضروا معاك يسي زهروا زعما، بصح ما نهضروش مع الناس بهاد الالفاظ. عبالكم داخل la pompe à essence، داخل la pompe à essence، السيد في الهربين هو وصاحبه، صاحبه اللي منا. بصح علاش سميتي الهاربين؟ السيد في طوموبيل و ça y est، parce que باش ما يتحسوش ناس الهاربين، باش ما يدوش عليهم نظره خايبه. برك عارفي كيفاش تهضري. خامج خامج خامج. لا حول، وزاد قالت له كلمة على بها supprimer ات الفيديوهات تاعها. هذا وين فهمت. هكا numéro numéro، قلت له خلا، قلت له احشم احشم. بدا ان شاء الله تبوري، ان شاء الله خلاص شبيك عفي، عيفتونا عيفتونا، كرهتونا كرهتونا في كرهتونا في كلش كل خلاص. صاي بصح علاش تدعي عليها؟ ما فهمت. تقبلها، ما بغاتكش، احشم احشم. السلام عليكم، قال سمحي لي اختي وما جيش نعاودها وروح. سلام عليكم، مسألة بسيطة. علاش تهدر لها هذاك اللفظ ان شاء الله تبوري؟ est-ce que واحد بيناتنا خاوتي. انا عباك بديت نتقلق، انا نكره هاد les gestes برا اقسم بالله، parce que كي ما رضاهاش على دارنا ما رضاهاش على اي انسان. ها والله مش ما نبدوش تاني نتحايلوا في هذا الامر، هذا الامر خطير جدا وانا contre هذا الشيء. احشم راك كبير خويا، احشم راك كبير، ما بقاوش يديروا هاد الامورات. ان شاء الله تبوري، est-ce que واحد niveau يهضر هاد الهضره؟ ان شاء الله تبوري، تقبل ما قبلتكش روح. قال سمحي لي اختي والله السلام عليكم، تستفرى بالتي احسن. غلطه تصرا ولا بد الانسان يغلط، mais ماشي يتمادى في الغلطة او خلاص ما وليش نحمل نشوف وجوهكم. عبالي ما نجمعش، عبالي بلي كاين ناس ملاح، كاين ناس مربيين et tout، بصح خلاص شغل علاش ترباو وديروا قيمة لروحكم. والله ديروا قيمة لروحكم شويه. خلاص خلوا نسا يمشوا à l'aise، خلوهم يكونوا bien. شغل بلا ما نقول لك اختك يماك، خلاص انتم هادو الهضرات ما يفيدوش معاكم. donc لازم ان شاء الله يولوا يرفدوهم. bien sûr واحد ما يهضر معاه، of course الناس كاينين وكاع، بصح واحد انت تولي ماشي مليحة كي قلتي له احشم، كي قلتي له كلمة احشم يولوا يشوفوك ماشي. لا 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 لا، ما تجمعيش اختي، non. شوفي شوفي، نهضر معاك انا شخصيا. هادو الفئة اللي راكي تهضري عليهم بالك 9%، 10%. انا في l'entourage تاعي مانيش نشوف، c'est vrai راه بنادم يشوف يفهم، بصح ماشي داك le point انه كاين بزاف فئة كبيره. ما تعميش، كاين هذا الصنف لازم نقضيو عليهم. وانتم تاني نساء ما تقبلوش برا، ما تهضروش مع n'importe quel. ماشي تشوفوه matériel لازم تهضروا معاه، تشوفوه ماشي matériel لازم ترخصوه. في زوج في ثلاثة يروحوا في 60 داهية. اتعلموا ما تاكسبتيوش برا، هما اصلا يوليو éviter، يوليو يخافوا باش يهضروا معاكم، parce que كاين بزاف نساء عاطينهم l'accès، عاطينهم القبول، على بهم دايرين ريانهم. يقول لك نسيي زهري، عرفت هذه تاع نسيي زهري. كاينه بالك mariée، بالك متزوجه، بالك عندها اموراتها، ما كونك لو انا ما نقدرش ندير عفسه كيما هذه، سمحوا لي، ولكن قدرش محال كارثه. عفسه بنادم يروح لوحده، عطيني numéro يا bien. المهم هذا ما كان. هذه المكتبة تابعة لجامعة هيا كاع الناس كلاشاو بهاد la vidéo. قال لك كيفاش سوري، كيفاش سوري هضرت معاه gentil وتهضر معاه. يا خاوتي ما لازم يا كي درنا مسلكنا معاكم. هذا زميل تاعها في المدرسة ولا في جامعة اكسفورد، معروفة جامعة عالميا، كان يفهم فيها على هذا المعلم انه هذه الحاجة حضارية وتاريخية، قاعد يفهم فيها عادي، فيديو عادي للتوعية وفيديو عادي للعلم والثقافة كل شيء. كاين بزاف فئة من الجزائريين اتاكاو بها، قال لك كيفاش سوري تهضر مع هكا وحنا جزائري. يا علاش تتحسوا؟ امر خطير، ماشي مليح، ماشي مليح، تقبلها اخويا. ما تفرق بين العلم وتفرق بين التحرش ما عرفتش انا كيفاش تخموا نتوما والله. هارفارد وجات حمد لنا معلومات عليها. Sorry، Radcliffe Camera او قمرة رادكليف. لما انعرضت على مدينة اوكسفورد كان في اعتراض على بنائها بسبب شكل الدائري، وكان الشكل ما بيناسب المدينة بشكل عام. الطريقة الوحيدة اللي قدر يقنعها صاحب المشروع المدينة انه يبنوها هون هو انه هددهم انه اذا ما بنوها هون حيبنيها بكامبريدج، وكامبريدج طبعا هي المنافس العريق لجامعة اوكسفورد ولمدينه اوكسفورد، فمشان هيك انبنت هون. ويقال انه بالحرب العالمية الثانية هتلر امتنع عن قصف القمره وعن مدينة اوكسفورد بسبب طفلة ناس ملاح، طفلة راهي لابسة حجاب شرعي مغطية كلش، حتى حاجة ما تبان فيها، راهي تقرا، إنسانة قال لك في 2022 جابت أحسن معدل، إنسانة عارفها بلي مثقفة. سبحان الله، ça veut dire هنا تفهم بلي ماهيش تهدر باش تهدر، ça veut dire شافت حاجة ماشي مليحة، ماشي مليحة لازم نعالجو هذيك الحاجة ماشي مليحة، ماشي نطاكيو بها. والسيدة ومعاها محترم ما على بالوش أصلا بها او يفهم فيها على المعلم التاريخي. الناس تقرا، الناس تثقف، الناس développa، حنا toujours marche arrière. باعجابه الكبير بالمدينة وكان بيتمنى انه يعملها عاصمته الادارية لما يسيطر على انجلترا. And then لم يستطع. لا، لم يستطع، الحمد لله. هذه المكتبة منال بالقاضي تثير جدلا واسعا بعد ظهورها في فيديو تتحدث فيه عن تعرضها للتحرش من طرف رجل جزائري، لكن الجدل لم يتوقف عند هذه الواقعة، فبحسب ما يتم تداوله ولاو يسمعوا بنا حتى في الشرق الاوسط. يا محينك كشف على بالك موضوع كيما هذا يطلع ترند. ومن بعد كي تهضر عليه يقول لك علاش راك تهضر على المواضيع. هذا واش عندك، هذا واش راهو يدور في les réseaux sociaux، واش راك حايب يدور؟ ما فهمتش. هذا واش رانا نتبعو، هذا واش راهو يجينا جديد. ها فلان داواه حميد، ها من هذا واش كاين. سلسلة اي دويره وحنا ندورو فيها وصاي. فإن حديثها لم يقتصر على الشخص الذي قالت إنه تحرش بها، بل تضمن تعميما على الرجال الجزائريين، وهو ما أثار استياء الكثير من المتابعين. وفي المقابل انتشرت صور ومقاطع لها مع أشخاص أجانب قيل إنها كانت في إطار الدراسة والتعامل اليومي، ما دفع البعض إلى طرح سؤال: هل المشكلة في التصرف نفسه أم في هوية الشخص ومستواه الاجتماعي والتعليمي؟ طبعا الصور المتداولة وحدها لا تثبت وجود أي تناقض، ولا نريد الحكم على شخص من خلال مقاطع منتشرة على مواقع التواصل. لكن السؤال المطروح ببساطة: إذا تعرضت للتحرش من شخص، فلماذا يتم تعميم التصرف على فئة كاملة؟ هذه المشكلة اللي قلت لها انت يا منال غلطتي كي راكي عممتي وطيحتي بالجزائريين. كنتي راح تقولي فئة باينين ما راهمش بزاف، اقليه، هما اللي مخسريننا complet. و c'est vrai راهم مخسريننا الصورة تاعنا صراحه. عاوليو يسمعوا بينا كامل اجناس. هذه حاله هاي بيناتنا، هذه حاله. من حق أي شخص أن يتحدث عن تجربة تعرض لها، ومن حق الطرف الآخر أيضا ألا يدان أو يعمم عليه بسبب تصرف فرد واحد. في النهاية المطلوب هو الإنصاف وعدم التعميم، والاستماع إلى جميع الأطراف قبل إصدار الأحكام. هذه هي المشكله. دوك احنا مازال ما شفناش est-ce que كاينه منها ما كاينش منها، بصح الطفلة باينة صادقه. طفله باش تقول لي بالحجاب شرعي، واعية مثقفه، تقول تكذب محال. انا على بالي باللي سمعت هذيك الكلمة تاع ان شاء الله طبوري، لعبت لها على ال système. كي قالت له احشم تما كيقول لها اختي سمحي لي، هذا ما كان تتفرى. تعلموا كلمة سمحي لي مش تطيح من الرجولة تاعك. غلط تخلص من الاخر. مين على بالك؟ بالك mariée، بالك متزوجة. سيدي انت على بالك تدخل في عالم حشمو في pompe d'essence، pompe d'essence يقابروا فيها الناس يا عجبه. ايه راسي حبس انا معاكم، ما على بالك. ايوا ما تطلقوا تا وحده صغيرة كبيرة جلباب، تما la faute فيكم انتوما ماشي في اللباس ولا هاوي هاوي. انا هكذا نعرف. l'essentiel ما تنساش تخلي toujours abonné، متابعه، toujours يحقق جديد، وخلي زر j'aime، j'aime الفيديو، commenter، اعطيني رايك في التصرف تاع منال. شكون الغلط؟ est-ce que السيد ولا منال؟ ولا اعطيني رايك، حاول دردش معايا في ال commentaire، ونتلاقوا في النظر. معكم توفا، toujours جديد et peace، سلام.